انا عندي الكباش ماهمش غاليين. خاطرش علاش الموال مسكين راه يتعب والماكله غالية، والتعب تاع المال الناس ما تعرفش، la jeunesse هذه ما تعرفش. انا خدمت المال à l'époque مع الشيخ بابا les années 80 وكذا من هنايا، والله يا المال غير واعر للكسيبه وكذا من هنايا. الناس عن بالهم ولا خضرة كاع راهي حشيش. وهذه هي. انا راني شاري واحد 15 مليون. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.